بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. ما شاء الله. لا يسمعون فيها إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا. سبحان الله، ما شاء الله. وكواعب أترابا وكأسا دهاقا. لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا. والسماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا.
لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم لا يسمعون فيها لغوا ولا جزاء من ربك رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه جزاء من
رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه ذلك اليوم فمن شاء اتخذ إلى ربه يوم ينظر المرء ما قدمت ويقول الكافر يا ليتني بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا ورأيت الناس يدخلون في الله
ربك واستغفره إنه كان توابا إنه كان توابا لا إله إلا والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا إنه كان توابا لا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا فسبح بحمد ربك بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الله الحمد لله
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا بارك الله فيكم. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا سبحان الله. غير المغضوب عليهم ولا
ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين صدق الله العظيم. جزاك الله